tout le monde, j'espère que vous allez bien. كنقول صحاب الباك كنتمنى تكونوا توصلوا الوطني مزيان ان شاء الله، تجيبوا دي بون نوت وتقدروا تمشيو لاكول اللي كتمناو. Alors, انا étudiante en troisième année architecture en école d'architecture. Donc, bien évidemment, la chaîne ça va être dédiée à tout ce qui est architecture. Déjà, غادي نبداو بلا préparation au concours d'accès à l'école nationale d'architecture ولا l'ENA. في هاد لا فيديو غادي نعطيكم اون ايدا جينيرال على شنو كيتحط في الكونكور، يعني ملي غتمشيو للكونكور شنو غادي تلقاو. يعني غادي نوجهكم باش تعرفوا شنو خصكم تراجعوا ولا شنو خصكم تبريباريو باش ان شاء الله تجيبوا الكونكور ديال لينا. اللي خصكم تعرفوا هو الكونكور كيكون كامل اون فرونسي، دونك كيك كو سوا لا فيليير ديالكم، سواء كنتو باك عربيه ولا باك فرنسيه غدوزو اون فرونسي. وكيكون سو سيستم كنديان. شنو هو سيستم كنديان؟ يعني كيعطوكم واحد لي كيسيون و الا جاوبت صحيح سي بلس 1، الا ما عطيتي حتى شي جواب سي 0، الا جاوبت خطا سي موان 1. دونك الكونكور كيكون سو 3 ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي سي ان QCM كيسيون ا شوا مولتيبل، يعني كيعطوك واحد لا كيسيون فيها بزاف لي ريبونس وكيقول لك سواء انك تختار اون سول ريبونس صحيحه ولا كيكونوا بزاف لي ريبونس صحيحه ولا كيكون حتى شي ريبونس ما صحيحه. دونك فيت اتونسيون وجاوبوا على وقراو مزيان لي كونسيل اللي كيعطيوكم. دونك لا دوزيام بارتي كتكون سوا اكسبريسيون اكريت سوا سونس اي كومونيكاسيون، كتكون وحده في هاد الجوج. شنو الفرق بيناتهم؟ سي كو في اكسبريسيون اكريت سي اون ديسيرتاسيون عادي، كيعطوكم ان سوجي وكيقول لك ديفلوبي لو في دي لين بوتيتر كو هما كيحدوا لك ديك الساعات لي لين نتوما غتتبعوا داكشي اللي كيقولوا لكم. في سونس اي كومونيكاسيون كيعطوك 5 مو وكيقول لك خاصك تكتب لي ان باراغراف. دونك الاولى كيعطوك تهضر على موضوع وهما كيحدوا لك شحال د لي لين غتكتب. الثانيه سونس اي كومونيكاسيون كيعطوك واحد 5 الكلمات وكيقول لك خاصك تكتب ليا واحد الفقره اللي متجانسه باش في واحد 5 لين ولا الماكسيموم كتكون 10. اكسبريسيون غرافيك هو لو ديسان الرسم، كيعطيوك واحد الموضوع وكيقول لك خاصك تاكسبريميه ليا بالرسم. غادي نشرح لكم وغنعطيكم دي زاستوس على ودية الرسم. اللي ما كيعرفش يرسم ما تخافوش، غتجيبوا الكونكور ان شاء الله. يسوفي جيست انكم تبريباريو له مزيان وماشي ضروري تكون تعرف ترسم باش تقدر تجيب الكونكور. دونك في الكوسام كيكونوا فيه 3 د لي بارتي. لا بروميير بارتي كتكون سوسيتي اي كولتور، هنايا كيعطوكم دي كيسيون على الاحداث اللي كدور في داك العام. في اركيتكتور ار كيعطوكم دي كيسيون على كولتور جينيرال على الاركيتكتور اي لار. كيسولوكم باغ اكزومبل على دي اركيتكت فار ولا على دي ارتيست بلو كونو. كيعطوكم باغ اكزومبل دي طابلو كيقولك شكون رسمو ولا كيعطوكم دي بروجي وكيقولك شكون الاركيتكت ديالو. ما تخافوش، كيعطوكم زعما دي طابلو ولا دي بروجي اللي كيكونوا فريمون معروفين. يعني يسوفي جوست ديروا دي ريشيرش. ديجا غادي نعاونكم، غادي نعطيكم لي ليست ديال لي زاركتيكت المعروفين، لي زارتيست المعروفين، لي بروجي ديالهم و لا رياليزاسيون ديال لي زارتيست. في لا troisième بارتي كتكون جيومتري بيرسبكتيف. هنايا كيعطوكم دو تيب دو كيسيون. لي بروميي كيسيون كيكونوا دي كيسيون ديال الماط عادي اللي قرينا. جينيرالمون كيكونوا سو فورم ديال دو كيسيون، سوا كيعطوكم تحسبوا لا سوبرفيسي ديال اون فوليومتري سوا اون بيراميد، ولا كيعطوكم دي كيسيون اللي غتستعملوا فيهم لو تيوريم دو تاليس. في لا دوزيام بارتي ديال لي كيسيون اللي كتكون سو فورم ديال لو تيم ديال الاركيتكتور. يعني كيقدروا يعطوكم ان بلان كيقولوا لكم تقريبا شحال لا سوبرفيسي ديالو، واش 80 600 اكسيتيرا. عرفت بلي بزاف الناس ما كيقولوا كيفاش حنا غادي نعرفوا، الوغ كو ديجا بزاف الناس ما عارفين حتى شنو هو بلان. ما عندهمش اون ايدي جينيرال على كيفاش غادي نقدر نعرف انا شحال فيه. ما تخافوش، غادي نعطيكم دي زاستوس اللي غتقدروا تعرفوا بها رابيدمون شحال في داك البلان وغادي تجاوبوا تجيكم فريمون سهله. غتجاوبوا على السؤال ميم با واحد 3 مينوت ولا 5 مينوت، ميم با 5 مينوت، سوا 3 مينوت 2 مينوت تقدروا تجاوبوا على ديك لا كيسيون.
ولا كيقدروا يعطوكم ان بلان كيقول لك قول لي لي فاصاد اللي كي كوريسبون لداك لا فيو اللي عندنا في داك لو بلان. حتى هي ما تخافوش، غادي نشرح لكم هادشي كامل، غادي نعطيكم دي زاستيوس اللي غادي تخليكم تمشيو تجاوبوا على هاد لي كيسيون facilement et d'une manière très rapide. دونك جينيرالمون هادشي اللي كيكون في الكونكور. ملي كتنجحوا في ليكري بيان سور كدوزو ان كونكور اورال. الا بغيتو ابري جو بو فو دوني دي كونساي اللي تقدر تعاونكم باش دوزو الكونكور لورال وتنجحوا ان شاء الله و vous intégrez l'école d'architecture. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter, soit par Facebook, soit par Instagram, ou là, vous me laissez des commentaires sur YouTube. Après les vidéos à venir, Inch'Allah, غادي ندير لكم la correction ديال les concours من 2014 حتى 2018. Et bon courage à tout le monde.